وانا دابا رجايا في الله السيد عبد النبوي رئيس النيابه العامه ديال الرباط ديال حي الرياض ما حاجه. انا كنترجى الله وكنترجاه يوقف معايا، لانه هو دابا اللي عطى صاحب الجلاله المسائل اللي تكلب بهاد الناس اللي كيطرموا على الممتلكات ديال الناس. هذا طرم على الممتلكات ديالي بالزور، وعندي الاحكام ديالي الحمد لله. ها هما الاحكام ديال الاستئناف، ها هو ديالي انا حكمات لي. وكنطلب السي عبد النبوي يدخل في هذه الامور ديالي ونصفنا. والحمد لله راه عندي الشكايات ديالي عنده تما، ماشي عندي شي 4 دواسات شكايات، وغنديروا شكايه دابا المخابره ان شاء الله. وكنطلب من الجنرال حرام جنرال الله ينصرو الله يحفظو الله يرحمه، لان سيدنا هو اللي كلفوا بهذه المسؤوليه ديالنا، بان الدرك الملكيه وكذا ما كاينش ما كيعطونيش حقي. اي حاجه كنديرها كيرجعوا لي كلشي مع النيابه العامه مع كلشي. حنا دابا كنهضروا في الواقع، ما كنهضروش بان كنخافوا من المحكمه ولا الا بغاو يدونا الحبس يديونا. حنا غنحرروا بلادنا وغنكونوا نضاليين وغنوفيو بالنضال وغنحرروا بلادنا من الطغاة. المشكل هو ان بغاو يستولوا على الارض صحه. اكبر مهرب المخدرات وبارون ديال المخدرات في المواد الصلبه، وعنده المشاريع ما كتحصاش، وكيدير لي عصابات وكيدير لي الارهابيين كيهجموا عليا للدار ديالي وجري عليا من الدار ديالي، وداير عصابه ديال بوعسو. المهم عصابه كتكون تقريبا من 80 شخص كيهجموا لي الارض ديالي والدار ديالي. هرسوا لي البيلونات ديال الضوء للدار ديالي، الركايز هرسوا، قطعوا لي الطريق، هرسوا لي 2000 شجره، جاب البوكلينات قطع لي بحال الطرقان من جهه اخرى للدار ديالي، بناو لي في الدار ديالي في الارض ديالي. انا هجرت من الارض ديالي تقريبا مده هذه 4 سنين من 2016، لان هجم عليا للدار وضرب لي الخدامه ديالي، خدامه ضربها. ها هي شهاده طبيه وشكايه دارتها في وزاره العدل، وجات الشكايه المنطقه ديال الشاون الباب برت والمحكمه الشاون، ورجعوها بان انا هو المجرم. هي عندها شهاده طبيه، هي من المنطقه ديال القريه با محمد، وشكات بها في وزاره العدل. ومع ذلك ان ما تشبر، رفضوا له كلشي داك الشيء، رجعوا حنا اللي ولينا مجرمين، انا والسيده، واتهمني بانني لا ضربته بالضرب والجرح. وها هو بان مع الجريده كيقول بان ادخالوا، وباش هو كيبقى في المنطقه اللي كيسكن فيها، هي كيبقى ليبر، كيقول بانها هي شوف المشاريع اللي داير تما، اكثر من 3 المليار ولا 4 المليار، وداير لا لين ضدو ديال الحديد دوزها لي في الارض ديالي صحه. كيحسبني ان ولد منطقه بني ملاله زيلان انني ما عنديش الحق انا نهضر على ارض ديالي، كيقول غير ارض ديالو والارض خالو. وداير لي الضرب والجرح بالشهود الزور، وداروا لي اضراب النار بالشهود الزور، وداروا لي قطع الطريق. وكل ما انتجه انا المحكمه ديالي ابتدائيه الشاون ما عنديش الحق نهضر. كنهضر في اي جلسه كيقولوا لي اسكت انت ما تهضرش، اي حاجه كيسبوها لي انا كنمشي عليها للحبس. سميتها الاحكام ديال الدرك الملكي بان مشاو لعين المكان، لقاو بان المنطقه اللي ساكنين فيها هما اللي استولاو عليها فيها القنب الهندي. ومع ذلك شافوا كيهربوا الناس القنب الهندي من دار بوعسو عبد الحفيظ، وهو الداودي رشيد بيدو كيهرب المخدرات من الدار ديالو وكيهرب القنب الهندي من الدار ديالو. ومع ذلك ان جابوا الشهود من الداوديين شهدوا بان انا اللي ديت له القنب الهندي الدار ديال بوعسو عبد الحفيظ. والدرك الملكي كيقول بان صابوها في السطح ديالو وصابوا المراه ديالو، وكيقولوا هما بان ساكنين في تطوان، ونسبوا عليا كلشي ودوزت 2 شهرين ديال الحبس. وهذا بوعسو عبد الحفيظ دوزت 3 شهور الاخرى عاود الحبس. انا ضربوني الضرب والجرح في 2012 في 2011، ونسبوا عليا عاود كلشي دخلت للحبس، وداروا لي بان اللي كنزرع، وهما خرجوا بالبراءه. وكل ما كندير اي شكايه كينسبوها لي المحاكم، لان عندهم اليد، عندهم سميتها جهه، كان عندهم جهه خافيه اللي كتغطي عليهم، كيزرعوا المخدرات وعندهم الاموال باهظه، وكيستولاو حتى على السلطه. لا السلطه كيستولى. انا جيت بندير التنفيذ، نفذت مشيت للمنطقه اللي الجهه المعنيه اللي فيها القايد وكذا، لقيت لا قايد لا مخازن لا حتى شي حاجه. مشيت نفذت غير انا والشيخ ديالو،
هما ملي جابوا التنفيذ ديالهم جاوا المخازنيه جاوا كلشي ونفذوا. ها هو التنفيذ، ها هو التنفيذ فيه المخازنيه فيه كلشي. ها التنفيذ ديالي انا ما فيه لا مخازنيه لا والو. والارض فين ما مشيت اي اداره كيقولوا لي خصك تسمح في هذا الشيء وسير بحالك انت براني واش غدير تما، سمح لهم في كلشي وبيعوا. ها المخدرات اللي دايرين شوف ونسبوا لي انا بانني انا ديت لهم الدار الكميه كبيره حتى الرباط، وكانت غير مع الدار ديالهم، كانت في الدار فعلا كانت في الدار ديالهم، ولكن ما تكراروش بها، داروا بان غير شي حاجه. ها هي الدار ديالهم، ها هما، ها المخدرات، ها انت كتشوف. ها داودي رشيد، ها المخدرات مع الدار ديالو، عيط ما ندير له شكايات. ها هما، ها البسام، ها الدور اللي عامره كامل المخدرات اللي كيدير. انا ما كنديرش مخدرات، انا ممنوع عليا من طرف السلطه، انا براني ولدي قليمه زيلان ممنوع عليا باش ندير المسائل. المهم خصهم يهجروني من الدار ديالي. وديك ها بندار محمد، ها ديالي هذه فيها شهاده طبيه فيها 30 يوم وفيها 15 يوم، هي 45 يوم. هذا ما، وهذا ما مع بوعسول، ها هما، هذا ما مع بوعسول عندي شهاده طبيه فيها 45 يوم، ما تشبرجي في 2011. ها هما، ها هي تصويره طرق لي مقطوعه، ها هي الدار ديالي. هذه مدة من 2016 هذه. وها الاخرى ديال الخبره في لاحيه، ها هي باش قطعوا لي الاشجار ديالي 2000 شجره مشات وبناو لي في البلاصه ديالها. هي فين كيديروا كاملين دابا، درت لهم شكايه. ها هي درت شكايه وجعون قضائي، ها هو جعون قضائي وصور كلشي. وها هما الصور اللي داروا بان الارض ديالنا ما فيهاش، ها هي. وهما زارعين، ها هما، وجاو جدارميه وداروا معاينه، جاو تالا عندهم ورجعوا بلا اذن ديالي وخلاوهم حتى حرطوا وحيدوا كلشي، عاد مشاو داروا المعاينه. ملي حرطوا البلاد وكيقولوا بان هما ما كيحرطوش، تقريبا 100 مليون ديال بوتاكوت ولا اكثر. ها الصندات اللي خربوا لي، ها الصندات اخرين على ما يزيد 10 الصندات ولا كذا باش كنسقي الفلاحه ديالي، الزيتون، التفاح يعني الفلاحه ديالك انت ما عندهاش علاقه بالمخدرات؟ لا ما عنديش العلاقه انا بالمخدرات، لا انا ما عنديش العلاقه بالمخدرات وزيدون. انا ما كنديرش المخدرات ابدا، بغيت ندير عندي التفاح، عندي الزيتون، عندي كلشي، وكنت كندير الثومه، كندير كلشي وهرسوا لي كلشي وتكتوا. علاش ما ديرش هذا الشيء هذا؟ ولا درتي الثومه ولا درتي التفاح ولا ممنوع، ولا درتي شي حاجه ممنوع، انت ما خصكش تبقى في هذه المنطقه، خصهم يستولاو على الارض ديالي صحه. وبغيت نشوف على هذا بندار محمد بن حماد اكبر مهرب بالمخدرات حتى هو. شكايه، ها هو اللي قاطع لي الطريق، حتى هو كيقول بانني خصو يخوني المنطقه وخصني نمشي بحالي. انا ولدي قليمه زيلان خاصهم ما نبقاش يتم باش يستولاو على الارض ديالي باش يعطيوها العشره. انت كتشوف تفاحه، كتشوف تفاح هنا، قنعوا لي تفاح من هنا وشجروا وكلشي وجاو بناو فيها بدون حتى شي حاجه وداروا لي اضراب النار. كيسميوها في الريشه الزرقاء دوار تلامكسه، تبع الارض تبع الشاول، وحنا تابعين الحسيمه اداريا، ولكن هي كيقول منطقه ميسنا اسكران ميسنا دوار محلي انت تابعه للشاول، ولكن انا اداريا كنمشي الفلاحه كيقولوا تابع انت الحسيمه، نمشي للحسيمه يقول لي تابع للشاول. المهم كيعطيو الفلوس هنا وكيعطيو الفلوس هنا باش ما ندير حتى شي حاجه، فهمت؟ نمشي للدرك الملكي هنا نقول لهم خصني نتحل الطريق،
كيقول لي انت تابع الحسيمه، نمشي للحسيمه يقول لي تابع الشو، نمشي للمحكمه كيقول، والمحكمه اي شكايه درتها او اي شي حاجه درتها في الابتدائيه كتدور عليا انا، وتمشي للاستئناف عاد كدور عليا شكون كينفعني النقد، اللي كنمشي لحاجه النقد كيسوقوا داكشي لان غير كلشي زور كينصفوني في النقد. وانا الحمد لله عندي الوثائق ديالي، انا ماشي نصاب، اكبر مهرب المخدرات عنده المشاريع ما كتحصاش، وهو امي بغى يفرض عليا الوجود ديالو بانني انا اجنبي، وباش يقول الناس ديال المنطقه بانني انا بينت بان حنا، هو كيقولها بنفسه كيقول لك حنا تابعين اسبانيا ما تابعينش المغرب، كيقول لك حنا تابعين اسبانيا لان علاش ما كيرضاوش بينا حنا الناس الداخليه، فهمتيش؟ انا الوحيد اللي عندي الارض ديالي تما وتزوجت من تما وعندي ولادي تما وكبروا لي تما، انا ولد انا مغربي، انا ما كنقول الله الوطن الملك، علاش حنا علاش كتجينا الغيره على الصحراء، علاش كتجينا الغيره على المنطقه المليليه وسفتا وكلشي، حنا مغاربه حنا كنحاربوا ما نخليوش شي حاجه تدخلنا البلاد ديالنا، اللي عندنا نروح المواطن بحال السيد هذا يبيعك لان هو عنده الغرض بالاموال الباهظه، والدار ديالو الدليل عندي كتشوفها، هذا السيد هذا ماشي غير وديجا ضرب واحد الخدام من المنطقه ديال فاس ولاد الجماعه كاخدم معاه ملي قال له عطيني فلوسي داتو العصابه دعوا له السنان ديالو بالقار وخوه عليه لاصير وكانوا قتلوه ورماوه في واحد الفوتي، غير جاب الله ذاك السيد داك لاصيد اللي خوه عليه ماشي لاصيد فري، ما كان غيموت. جا عندي السيد تاع الدار كيقول لي عاوني، كنقول له ودي انا راني بيدي مورط فين ما كنمشي السيد كيشد عليه البيبان، ملاتي كنشوف ربما نلقى شي حل مع شي محكمه ولا شي حاجه نعاونك. وانا دابا رجايا في الله السيد عبد النبوي رئيس النيابه العامه ديال الرباط ديال حي الرياض ما حاجه، انا كنترجى الله وكنترجى يوقف معايا، لانه هو دابا اللي عطى صاحب الجلاله المسائل اللي تكلب بهاد الناس اللي كيترموا على الممتلكات ديال الناس، هذا ترمى لي على الممتلكات ديالي بالزور، وعندي الاحكام ديالي الحمد لله ها هما، الاحكام ديال الاستئناف ها هو ديالي انا حكمات لي، وكنطلب السي عبد النبوي يدخل في هذه الامور ديالي ونصفنا، والحمد لله راه عندي الشكايات ديالي عنده تما، ماشي عندي شي 4 دواسات شكايات وغنديروا شكايه دابا المخابره ان شاء الله، وكنطلب من الجنرال حرام جنرال الله ينصرو الله يحفظو الله يرحمه، لان سيدنا هو اللي كلفوا بهذه المسؤوليه ديالنا بان الدرك الملكيه وكذا ما كينصفونيش ما كيعطونيش حقي، اي حاجه كنديرها كيرجعوا لي كلشي مع النيابه العامه مع كلشي. حنا دابا كنهضروا في الواقع، ما كنهضروش بان كنخافوا من المحكمه ولا الا بغاو يدونا الحبس يدونا، حنا غنحرروا بلادنا وغنكونوا نضاليين وغنوفيو بالنضال وغنحرروا بلادنا من الطغاة، واكبر مهرب المخدرات امي لا يعرف القراءه ولا الكتابه، وهذا السيد كيحارب الناس، وهذوك العصابات راه عنده تقريبا عنده الارهاب كما هو لا كيدير الارهاب، وعنده اكثر من 100 شخص كيمولهم باش كيتعداو على الناس باش يستولوا على عباد الله. كنترجى من سيدنا الجنرال يوقف معنا ويوقف مع الامه باش نبنيو هذه البلاد ديال ولادنا وولاد الناس، والله الوطن الملك وبلادنا راه فيها الديمقراطيه. البحث مع الدركي ولا غندير له شي شكايه وندير له طلب المقابله للسيد الجنرال ان شاء الله، لان علاش ما انا كتمشي النيابه العامه واش الدرك الملكي ملي يديروا المعاينه وكيشوفوا الحاجه وملي تجي تقلب عليه واش كاين شي واحد كيدير مخدرات في الدار داخر ومرات السيد كاينه في الدار، الخطره هذه اول بدايه دار لي الضرب والجرح ومشيت عندي شكايه فيها 45 يوم ما تشبروش ابدا. انا يا خويتي من تما انا حيت من ديك البلاد في المتاهات كنا اننا فين ما مشى شي واحد دابا خصو يمشي بحالها ولا عندنا دابا يتكنا دويلات. هذا السيد هذا كيدير بغى يمثل راسو كانه بغى يولي ديك المنطقه يدير بحال عبد العزيز المراكشي، هذا كيمثلنا عبد العزيز المراكشي. كنطلب السلطه المحليه وكنطلب السلطه لجميع السلطات المغرب هذا السيد هذا يتعتقل ويدار عليه البحث ويشوفوا الممتلكات ديالو ويديروا له الحسابات من جا. راه خطير هذا السيد خطير، ومعاه الناس اخرين من الحسيمه وعندنا الوفود اخرين من منطقه الشوم وتطوان، واخطر انسان ومكروه وعنده شركات السيارات الفاخره وكيديروا لي انا الشيكات بان كان عندي السيارات الفاخره وكندير تجاره المخدرات وكندير جناح وكندير وانا عادي الله الوطن ما كنكسب حتى شي حاجه. وداروا البحث وداروا كلشي والحمد لله انا بارئ. انا بغيت الحريه ديال البلاد
وبغينا الاستقرار، واي واحد مشى لشي بلاصه وعنده القانون ديالو يعيش في الكرامه وفي العز، والحمد لله الله الوطن الملك. انا مستعد اي شي لجنه او اي شي اتجاه تستدعيني نجي ندير الحوار معهم. انا درت معهم الحوار هما بالنسبه للارض ديالي وكذا ما بغاوش يديروا معايا الحوار، والحمد لله راهم مساكين تما. انا ما غنمشيش ندابج ولا نضرب ولا كذا، الا مشيت لتما غما نقتل ولا يقتلوني، لان الناس ولا على الارض. بغيت ها التنفيذ عندي، ها كلشي عندي، دخل السلطه يخوهم البلاد ديالنا. راه سيدنا كيقول الله يقول بان الترامي على الممتلكات خصهم يتعاقبوا الناس. السيد حكمت عليه وعندي عليه المسائل، خصو يتحكم امام القضاء باش الناس اخرين يقراو العبره على هاد الناس، باش بلادنا تحرر وبلادنا يكون فيها الاستقرار والاطمئنان. راه هاد الشيء هذا ما كيبشرش بالخير، راه هاد الشيء هذا راه ما يمكنش يجي واحد يقطع لك الطاق مده من 2016 4 سنين هذه ويهرس لك البيلونات الضوء ديالك ويهرس لك الديور ديالك ويشتغل عليك ويجي يبني. انا رجاء نتمنى انكم في اقرب وقت تشوفوا مني من حاليات شق ما يوقعش مشاكل ماشي هي هذه. اما نموتوا ولا نتقاتلوا ولا شي حاجه، راه انا انسان بريء من الشيء، وكنبغي الدوله ديالنا الاستقرار والاطمئنان، والله الوطن والملك. العاش الملك، والله يحفظكم، الله ينصركم، جزاكم الله خير.